دخلتهم المكتب الجديد. دخل مكتب جديد، لا اله الا محمد رسول الله، دوز 103 اورو. ديال. Sono rimasti. والجامع ماشي بسميتكم؟ الجامع ماشي في سميتنا، والفلوس ديالنا مشات لعند الناس اللي كاينين في طورينو، 60,000 euro più واحد 10,000 اورو كانت قال لك اودي عطيتها وما عرفت شنو، رجعات حتى هي لل compte، يعني totale 93,700 اورو. هادي مشات خرجات، ما عندنا لا جامع ما عندنا فلوس ولا الى المجنون، يعني تقريبا نقول من 1000. الرجال ان شاء الله. هاد الاخوان كاملين كيشهدوا على المساله، ما كاينش اللي ما ساهمش، لا من الصغير حتى الكبير، حتى كاين النساء اللي هما ارامل حتى هما مساكن ساهموا، والله الا ارامل كنعرفوهم حتى هما مساكن ساهموا في هذا البيت الله الجديد على اساس باش يتسرى. خلاصه القول، في الاخر مطاف ما تلقاو جامع ما تلقاو فلوس، والسي خونا في الله مازال كيواجه الامه، تيقول لهم يعني انتم راكم يعني كتساعدوا في الفتنه. اش من فتنه اكثر من هذه الفتنة هذه؟ على الاقل عطينا سيدي غير تفسير لهاد الفلوس اللي جات، يعني مسائل شخصيه، ماشي حتى مسائل ديال هذه، مسائل ديال personale ديالو هو، ديال la famille ديالو، ديال العائلة ديالو. الا كيفاش لقيتو تصرفت الفلوس؟ فهاد الشيء من الوقت اللي جبنا الوراق ديال البنكه ديال 9 سنين، طلبت انايا، خلصت عليها 130 euro per avere queste documentazioni. ملي جبتهم شديت الاول imprimé تيريتو من هذا العام ديال 2021 او 22. انا حطيت يدي على راسي، تخلعت بصراحه، كنلقى المسائل ديال المازوت، ديال Max Frutta، ديال لاندو، les spese personali ديال la famiglia ديالو. طياره. L'assurance، الطياره، ال bateau، يعني شي حوايج اللي الانسان ما يمكنش يتصورها العقل ديالو، impossible. ما يمكنش انسان غادي يتصرف في اموال ديال الامه، وكيفاش غيسمح له الضمير ديالو؟ كيفاش الضمير ديالك تيقول لك هز من هذوك الفلوس وما على بالك، ورغم انك امام وحاج بيت الله وفي رمضان صايم وكتجمع الفلوس؟ Di più، هاد 93,700 اورو اللي داخله اللي tracciabili، اما ال resto اللي تبقى noir، راه ربي خلى يسر الامور ديالهم، هذاك الشيء ما كنتو جمعتو في رمضان؟ ليلة واحدة بقيت انا عقلها، جمعت فيها 9000 اورو، هذيك ما دخلاتش. يعني ما مشيتو للبنك دابا؟ ما كايناش، non، ما كايناش، ما داخلاش في البنكه، ما داخلاش هذيك. وكاين اخوان اخرين عطاو فلوس ولكن ما دخلاتش هذيك الفلوس هذيك. واش غادي نقول لك من هذا المنبر هذا؟ إيه، la carte guichet دي كاع خلاه la carte guichet وسميتو عليه هو شيكات، شيكات داز عنده تقريبا تسعة ديال ال cartes guichet اللي عنده هو ديال السينيواج. الحمد لله، يعني كاين فلوس اللي كيعطيهم الناس بشاك، كيتيروا فلوس كيردوهم ليه هما noir، ما كيدخلهمش هو البنكه، كيديرهم في la tasca ديالو، كيدير البنكه ديالو هو personale، كيعطي الناس كيسلفوا، مثلا تيكونوا مساكن مزيرين ولا هادي، كيتسلفوا من عنده مثلا 2000 ولا 3000 اورو، كيعطيهم شاك، كيمشي يتيريو الفلوس، هما اللي كيردوها ليه، كيردوها ليه noir. هو اش كاين هادشي يعني كيحزن القلب، ماشي كنضحكو ولا كيضحك. بالفعل. يعني الانسان كانت عنده واحد الامانة اللي خانها، يعني كيقول هو يعني 17 سنة هو مقابل هذا في الخدمة ديال يعني المسلمين، كان كيدير تيجتهد، كيدير الجمعه، كان كيدير يعني دروس، كان كيقري حتى التلاميذ ديالنا. الحمد لله اننا ولادنا ما طلعوش يعني حتى هما يعني شفاره، الحمد لله، هذا من الله سبحانه وتعالى. هذه المسالة اللي ما قدرش يترازميتيها يعني للدراري الصغار، يعني سبحان الله، يعني هاد الامور. هاد الاخ هذا فين ما كنا كنهضروا معاه على المسائل القانونية ديال الجمعية ولا الاموال ولا estratto conto، كان ديما خط احمر، يعني هادشي ما كناش نقدروا نتكلموا عليه، ما تنقدروش يعني نتحاوروا معاه في هاد المسائل هادي. ديما اما يقول نتوما باغي ديروا الفتنه، اما منافقين، اما كتهضروا في الغيبه، اما عدم الثقة تيجي. يعني هادشي اللي مؤخرا وصلنا له بالوثائق وبالادله يعني يحزن القلب، والله العظيم يحزن القلب. يعني الناس كانت تايقه واحد الثقة فيها عمياء، ويعني تقريبا 93,700 اورو اللي كيقولوا الاخوان تجمعات هذه، يعني اللي باينة منها تقريبا واحد 45,000 اورو ديال باش تباع المسجد القديم، ويعني حتى المساهمات اللي ديال الاخوان كاملة اللي تجمعات، يعني وصلنا لواحد 93,000 اورو يعني و700 اورو. هذه باينة تيوثقها الاخ، يعني الاخ خالد اللي كان يعني هو وياه في جمع الاموال. إيه، من بعد راكم يعني عرفتوا كلشي نتوما الاخوان كاع اللي يعني متبعين معنا ال live وداك الشيء، راهم عارفين الامور. يعني بزاف د الامور لقيناها ماشي هي ديك، non combacia كي قال الطالياني، ما غير متواشي، ما يعني ما كتبان، ما بايناش هي هذيك. ولكن السي سعيد، دابا نتوما اللي خرجت من عندكم 93000 اورو، 60 طراشاب اللي مشات الوقت، والباقي فين مشى؟ طرشها بلاتي رشيد. لا، دابا هذيك 60000 اورو عرفناها فين كاينه، وإن هذيك ال resto حتى هو عرفناه فين كاين. عرفناه فين كاين. كاين هو كان تقريبا داير يعني واحد ال abonnement مع ال benzinaio، تقريبا واحد 97 اورو كان كيدير ال pieno تقريبا نهار يوميا، نهار نهار لا. وشفنا يعني tracciabile بان كانت ال pieno بعض المرات تيدير due volte al giorno، كان كيدير جوج مرات في النهار، و من فلوس، يعني من فلوس ديال الجامع. ويعني سبحان الله، يعني شفنا في واحد في الليسته ديال يعني ديال ال conto bancario، يعني 10 ايام تيرا 3600 اورو، 900 اورو ديال les prelievi. وشنو كان كيدير؟ سبحان الله، هاد 900 اورو مشات في الجيب السي. عندنا واحد النقاط مهمة خصنا نديروها، ولكن في هذه النقطة ما كنقدروش نديرو شي حاجة حيت باقي ما عرفناش راسنا من رجلينا، حيت الجامع باقي ماشي بسميتنا، باقي تابعنا مشاكل مع هذا الاخ هذا، كل مرة كينوض لنا بنكته جديدة عنده. يعني كاينه ظروف ونتمنوا من الله يكون الخير ان شاء الله كما قال. وبغينا يعني يكون عبره للجميع الاخوان، يعني هادو تيتاجروا في الدين، باش يكون لهم هادشي، يكون لهم عبره، باش يعني يحتاطوا من هاد المسائل هذه. فلوس العامة يعني الانسان ما يوصلش ليها، يعني يوصل به يعني الدرجة باش يدير المازوت من فلوس الامه، يعني لا حول ولا قوة الا بالله. يعني هذا الشيء زعما صراحة الله. ما عندنا حتى شي مشكل حنا مع شي جهة اخرى ولا شي قدمو عيان ولا، اللهم لك الحمد. هادشي اللي بغيت نضيف انا، راه ما عندنا حتى شي مشكل. حنا راه دابا غاديين السكة ديالنا، غاديين avanti اللي تنقولوا، غاديين دابا لقدام ان شاء الله، الحمد.